السلام عليكم خوتاتي، كنتمنى كلشي يكون بخير على خير. اليوم جيت نبارطاجي معكم واحد لاكتيفيتي من لي زاكتيفيتي اللي موالف كندير. بزاف ديال الدراري ولا المهم الاصدقاء ديالي كيقولوا لي ايوب انت عزيز على القطوط ومربي القطوط، علاش اللي ما تبارطاجيش مع الناس داكشي اللي كدير، كتهلا فيهم، كتعطيهم ياكلوا، كتعطيهم يشربوا. اليوم جيت نبارطاجي معكم هاد التجربه هادي، او ميم طون نموتيفيو الناس اللي يديروا الخير، والناس اللي موالفين كيديروا هادشي الله يكثر خيرهم والله يسهل عليهم. غادي ندير واحد الجوله خفيفه، غادي نمشيو نقلبوا على القطوط اللي بعاد على الاماكن زعما اللي فيها الناس ولا الازرقاء ولا بين الديور، ونمشيو نعطيوهم ياكلوا ونعطيوهم يشربوا. خليكم معايا ونعيشوا هاد الاجواء مجموعه. وكما قلت لكم في هذه الجوله اللي غادي ندير، مشيت قلت اول مكان غادي نمشي ليه هو نبدا بحدا القنطره والواد. جيت مارينا من التحت، صافي هذيك وصلت بانت لي واحد القطه جايه الزنك ديال البنايه، مشيت قاصتها قلت راه غادي يكونوا القطوط تما. وكما وصلت لعند هذا القطه هذا، في الاول كان خايف مني ما دايرش فيا الثقه، صافي عطيته الماكله شويه بقى كيولفني، كيقرب حدايا شويه كيشم لي يدي. صافي وليت كنعطيه الماكله، صافي هو يبدا ياكل هنايا شويه وما يجيو قطوط واحد اخرين. شافني داك الدري كنعطيه القطوط، جا عندي قال لي خويا تبارك الله عليك كذا، قال لي راه كاين حتى واحد القطوط من الجهه الاخرى من جهه القصدير من اللي كيطلع للواد، وكاين عاوتاني واحد القطه والده واحد 3 القطوط صغار من الجهه الاخرى. مشيت عندهم حتى ما عطيتهم. وقال لي داك الدري اللي شافني كنعطيهم الماكله، قال لي راه كاينه واحد القطه والده في الجنب لهيه. مشيت عندها عند ولادها، عطيتهم ياكلوا عطيتهم يشربوا. في الاول خافوا مني، ملي كنقرب حداهم كيهربوا حيت ما موالفينش الناس. صافي شويه بقاو كيولفوا حتى هما كيما القطوط الاولين، عطيتهم يشربوا حيت كانوا عطشانين. كان وصي اي واحد في هذا الشهر هذا وفي هذا الفصل هذا حيت حار بنادم يعطي القطوط الماء، واخا يكون ما عندوش حتى معاهم، غير يهبط لهم شي طاسه الماء ولا يعطيهم الماكله، خصوصا الماء حيت محتاجينه بزاف. مشيت عاوتاني تحت القنطره كنقلب، لقيت واحد القطه مسكينه فيها الجوع حتى هي جات كدير ليا مياو مياو. صافي هذيك عطيتها حتى هي مسكينه تاكل، عطيتها تشرب، خليت ليها الماء والماكله تما، وبالي واحد القط بعيد تما، قربت ليه هرب، قلت اللهم نخلي لهم الماكله ديالهم هنايا باش حتى لا جا حداها حتى هو ياكل.
مشيت عاوتاني شديت الطريق ومشيت لجهة البحر كبير، ما لقيتش تما القطوط. مشيت عاوتاني جهة الرملة دبو حموان ولا الفحص التقني راه كيعرفوها ولاد تما. بقيت كنقلب ما لقيتش القطوط، صافي تفقدت الامل، قلت غادي نطلع بحالي زعما. بانت لي واحد القطه ناعسه، مشيت قصتها حتى هي، عطيتها تاكل فيها الجوع، عطيتها الماكله، عطيتها الشراب، وانا مشي كملت الجوله ديالي. وصلت لهاد البلاصه اللي معروفه ببنطاخه، راه كيعرفوها كاع الدراري ديال هنا. موالفه هاد البلاصه عامره بالقطوط. من شحال هادي جيت ليها، تعجبت، ما لقيت حتى قط تما. قلت راه يمكن يكونوا هبطوا لتحت ولا شي حاجه، قلت نخلي لهم المكان هنا على ما يطلعوا ولا يبانوا ولا ما عرف فين يكونوا، المهم يجيو يلقاو داكشي. وهنايا غادي ولا يحييني تبان لي شي قطه نهبط عندها، ساعه ما بان ليا والو. بقيت كمل الطريق ديالي حتى وصلت لواحد البلاصه معروفه بين بنطاخه وبيركاسي، راه فيها واحد القطه والده مسكينه وكاينين شي قطوط حتى هما تما. صافي وصلت حداهم، لقيتهم ساكن فيهم الجوع حتى هما، وواحد جوج قطوط كانوا باغيين يجيو عندي ياكلوا زعما مع هادوك، ولكن القطه اللي والده كتجري عليهم. صافي قررت انني نعطيهم بوحدهم ونعطي القطه اللي والده هي ولادها بوحدهم. صافي بقاو القطط كياكلوا هكا. دورت وجهي على غفله، بالي واحد القط مسكين صغير ناس، خطفتو عطيتو ليهم حتى هو وحدهم، حطيتو طلع لهم فوق الماكله، حرمها عليهم، بدا كيشرب حيت فيه العطش بزاف حتى هو. المهم راه عجبهم الحال، داكشي اللي بغينا راه هو اللي كان. صافي هذيك وصلنا لحدا الحي ديالنا. القطوط هما كما كتشوفوا، موالف كنهبط ليهم ونعطيهم ديما. ها شافوني وشموا ريحتي جاو فرحانين، باغيين ياكلوا، عارفين غادي ياكلوا غادي يشربوا. صافي بقيت كنعطيهم بوحدهم. شويه مشيت
واحد البلاصة كانت فيها واحد القطة يلاه ولدات، وانا نعطيها حتى هي الماكلة ديالها هي وليداتها وصافي. هادشي اللي كاين. مهم ديروا الخير، ديروا الخير وديروا الخير. وكما قلت لكم راه القطوط حيوانات زعما راه نقيين وكيتهلاو في راسهم وكينقوا راسهم براسهم. وكما قال الرسول صلى الله عليه وسلم انها ليست بنجس، انها من الطوافين عليكم والطوافات. يعني راه هما كيتعايشوا معنا وتعايشوا مع الرسول صلى الله عليه وسلم. يعني راه تلا ربيتوهم راه ما تندموش، راه كيونسوا شحال من حاجه فيهم زوينه. وتهلاو في راسكم.